قلنا لكم تاني ادي كده الشكل النهائي. ادي كده الكشري اهوت مفلفل وحلو جدا. وادي المسقعه اهي باللحمه المفرومه. وادي اللحمه المفرومه اللي هي الباقي. وادي خيار. وادي الكشري اهوت. وادي البطاطس البواقي اللي هو بقى من الصينيه. ادي اهوت. يا رب بس يكون الاكل عجبكم النهارده يا رب. يلا متنسوش بقى الاشتراك واللايك والشير. يلا مع السلامه. عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب يعجبكم النهارده طبعا الاكل بتاعنا اللي هنعمله النهارده. تمام. النهارده هنعمل لكم بتنجان، صينية مسقعة تمام باللحمة المفرومة. تمام. وقد البتنجان قطعناه شرايح زي ما انتم شايفين كده طبعا قدامكم اهيت. والفلفل اهوت مقطعينه. تمام. والفلفل قدامكم. تمام. والطماطم هنضربها ونظبطها ونحضر حاجتنا كلها ونرجع لكم تاني. هنا وحطينا الزيت في الحلة وهنحط البصل اهوت. تمام. سوونا بقى في ايه، شغالين اهو بنعمل البصل. هنرجع لكم تاني. ورجعنا لكم تاني طبعا حطينا الثوم وحطينا شويه ملح. تمام كده. هنقعد نقلب كده البصل اهوت معاكم. تمام كده. بعد كده هنحط اللحمه اللي هنسقطها قدامكم اهيت. ويا رب تعجبكم. نشوف بقى الكومنتات بقى والدنيا دي. هنقعد نقلبها شويه بقى مع بعضينا اهو. خليكم معانا نقلبها. قلبوا اللحم مع البصل كده كويس جدا. تقلب مره واتنين. تحط ايه، اللحمه تمشي مع البصل وتبقى زي الفل. يبقى طعمها حلو. قلبوا جامد قلبوا جامد كده. خلاص شويه كده وارجع لكم تاني بقى هتاكل. حطينا التوابل، حطينا الملح، حطينا كمون اهوت. تمام. هنقعد نقلبها كده شويه مع بعضينا اهو. هنحط فلفل اسود كمان. تمام. بصوا كده اهي واخده اللون زي الفل اهي. اهي. وشويه شطه صغيرين. تمام اهو. تقعدوا تقلبوها كده بقى مع بعضينا كده. نقعد نقلب. وكزبره، شويه كزبره حلوين من نجو كده. خمسه وارجع لكم تاني. زي ما انتم شايفين كده احنا قلبناها. هنحط الواد الطماطم اهيت. بصوا خدت اللون معانا. تمام كده. هنقعد نقلب خمسه كده ونحط الطماطم على طول. خليكم معايا اهو. زي ما انتم شايفين كده الطماطم تنزل شويه بشويه وتقلبوا. تمام. تسبيكه هي مع بعضينا اهي زي ما انتم شايفينها كده. تمام اهو. بعد كده ارجع لكم تاني اما اقلب البتنجان والفلفل والبطاطس. شكرا. ورجعنا لكم تاني طبعا. عملنا لكم بقى طبعا طريقه جديده غير طبعا الصوابع كل مره نقطعها. الطريقه جديده يعني. دي عاملينها لكم. بصوا مدوره ازاي. بصوا اهيت. والفلفل حلقات كده كلها. برضه الفلفل نفس القصه والبتنجان نفس القصه. طريقه جديده وسهله وجربوها هتعجبكم جدا ان شاء الله. تمام. لما تخلص البطاطس هرجع لكم تاني. بصوا كده التسبيكه خلصت اهي معانا. تمام. هيتفرجوا بصوا منظرها عامله ازاي. عايزه تنشفها شويه ماشي. خش يا ماما عادي لما تيجي لو انت معانا. عايزه تنشفيها اكتر من كده ماشي، بس احنا بنخلي فيها كده الطماطم شويه علشان خاطر ايه، تسوي البتنجان والبطاطس والفلفل وكده، وعشان برضه اللي يحب يحطها على ايه، على الاكل، عشان هنعمل جنبها كشري اللي هو عدس ورز اصفر بس. نخلص ونرجع لكم تاني. ورجعنا لكم تاني اهو يا جماعه. بنحط البتنجان. تمام اهو. حطينا اللحمه في الارض في الصينيه اهيت. وبنحط البطاطس قدامكم بالمنظر ده. تمام اهو. لما اخلصها ارجع لكم تاني. ورجعنا لكم تاني اهو. بصوا المنظر اهو.
رق بطاطس ورق رق اهو، بطاطس وبتنجان وفلفل بقى بطاطس حلقات بقى. احنا قلنا بطاطس حلقات، كل حلقات جديده، ده حاجات جديده يعني، تغيير تشكيل جديد مكان الروتين اللي احنا متعودين عليه من ايام زمان، يعني اللي هو الصوابع على طول. قلنا نبدل بقى ونجدد والكلام ده. بصوا، وتحطوا بقى شويه لحمه مفرومه كده اهو، تبقى زي الفل. اصبر كده ما كلها هتشرب. ماشي اهو. كلها كده باللحمه مع البتنجان. البتنجان بقى سلام، ريحتها حلوه قوي والله يا جماعه، ريحتها جامده جدا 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 جدا. بصوا، وعملنا طبعا الكشري العدس والرز الاصفر، ودلوقتي برضه هوريه لكم. حطينا الاول الزيت، وبعدين نزلنا بقى بالكشري العدس على الرز وقلبناهم، وبس هو اول ما يتشرب على البوتاجاز هنوريه لكم. استنونا. وده يا جماعه الشكل الاخير هو بتاع الصينيه ان شاء الله. تمام، هنحطها بقى في الفرن، عشان ايه؟ تتظبط شويه، تاخد الوش الاخير. انا هرش لسه، تاخد اللمعه الاخيره زي ما بيقولوا. تمام، وهتعجبكم ان شاء الله. جربوها واكتبوا كومنتاتكم. شكرا، سلام. قلنا لكم تاني، ادي كده الشكل النهائي. ادي كده الكشري اهوت مفلفل وحلو جدا. وادي المسقعه اهي باللحمه المفرومه، وادي اللحمه المفرومه اللي هي الباقي، وادي خيار، وادي الكشري اهوت، وادي البطاطس البواقي اللي هو بقى من الصينيه. ادي اهوت. يا رب بس يكون الاكل عجبكم النهارده يا رب. يلا ما تنسوش بقى الاشتراك واللايك والشير. يلا مع السلامه.